إلى الآباء، إلى الأمهات، إلى المعلمين، إلى الاختصاصيين، إلى جميع العاملين في مجال التربية الخاصة. ما علاقة الكذب بالتخيل؟ وما الأسباب التي تؤدي إلى الكذب عند الأطفال؟ وما هو علاج الكذب عند الأطفال؟ إذا كنت تريد أن تعرف كل هذا، يلا بينا. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات سكيلز محمد نصر. بشكر جميع الحاضرين وجميع الأعضاء اللي اشتركوا في القناة، وما تنسوش سبسكرايب ولايك وشير. نستكمل اليوم بإذن الله حلقتنا عن التخيل وما علاقة التخيل بالكذب، وكما شرحنا في الحلقات السابقة ما معنى التخيل، وهل نحن فعلا نشجع أطفالنا على التخيل، وما كيف نثبت ذلك، وما هو علاقة التخيل بالعمر الزمني للطفل. كل هذا شرحناه، وحينزل الآن رابط لسلسلة حلقات التخيل في أعلى الشاشة. أتمنى بعد ما نخلص هذه الحلقة إن احنا نرجع لهذه الحلقات. اليوم سنتناول التخيل من موضوع آخر ومن جهة أخرى، وهي التخيل وعلاقته بالكذب عند الأطفال. كما ذكرت أن الطفل في مرحلة ما قبل المدرسة وبداية المراحل الأولى من المراحل المدرسة لا يعرف معنى الكذب، ولا يعرف ما الفرق بين الحقيقة والخيال، ولكن هو كل محاولاته لإرضاء والديه ليثبت دائما أنه شجاع، أنه ذو شخصية، أنه له قدرات وله إمكانيات. فعندما يرجع الطفل مثلا إلى الأم في البيت يقول لها أنني أكلت في المدرسة 20 سندوتشا، فالأم تستعجب وقد توصمه بالكذب. وعلى الجانب الآخر للطفل نلاحظ أن الطفل لا يعرف ما مدلول العدد 20، ولا يعرف أصلا ما معنى الكذب، ولكن هو يحاول دائما أن يثبت لأمه ووالديه أنه يطيعهما لكي ينال الرضا وينال الإحسان والتعزيز المناسب. ومن هنا سنتطرق إلى يا ترى ما أسباب الكذب؟ ما هي أسباب الكذب عند الأطفال؟ أول سبب هو أنه يريد الطفل دائما أن يثبت أنه صاحب قدرة عالية، فعندما يحكي والده أو أمه أمامه أنه يقود سيارة أو أنهم يقودون السيارة ويركبونها ويسيرون في الشوارع، فهو الطفل هنا يحس بأن قدراته أقل من قدرات والديه، فيحاول دائما أن يثبت لأقرانه ويثبت لمن حواليه أنه صاحب قدرة وصاحب مهارات، وأنه لا يقل مهارة عنه، فيقوم بالتخيل ويتخيل ويذكر لهم أنه يمكن أن يسوق سيارة أو أنه قد ساق سيارة قبل ذلك. كل هذا يريد أن يحاول منه يثبت أنه صاحب قدرة وصاحب مهارات، وهذا طبعا لا يمكن أن نوصمه بالكذب، ولكن هي محاولة منه لأن يثبت أنه ذو قدرة أو ذو مهارة. كذلك نلاحظ نفس الشيء عندما يريد أن يلعب مثلا مع زملائه، يلعب الكرة، فزملائه أكبر منه مثلا في السن فيقولون أنه لسه صغير أو لا يملك القدرات الكافية للعب هذه الكرة أو يعرف ما معنى قواعد اللعبة، فهنا يقول لهم أنني لعبت كرة قبل ذلك وأحرزت أهداف، ويقوم بالتخيل وهو ما يسمى بالتخيل الواهم أو الكاذب. وهنا يحاول أن يثبت لزملائه أنه صاحب مهارة وصاحب قدرة. كذلك يمكن أن من الأسباب المهمة جدا للكذب عند الأطفال هو الخوف من العقاب، سواء كان من المعلم أو من الوالدين اللي هم أصحاب السلطة عليه، فخوفه من العقاب، وبالرغم أنه يمكن أن يفعل شيء وهو ليس بمحض إرادته، فعندما يذهب إلى البيت أو يقابل المعلم فإنه ينكر ذلك ويتصرف تصرفات ويحكي قصة خيالية ويبين من خلالها أنه يكذب أو يتخيل البعض أنه كذب، ولكن هو في الأصل يحاول أن يهرب من العقاب. كذلك الأنانية عند الطفل الأناني دائما نلاحظ أنه يحاول أن يتخيل أو يحاول أنه يراوغ ويكذب. فالطفل الذي يحب أن يمتلك الألعاب أو يمتلك الأشياء كلها بمفرده، فإنه هنا يحاول أن يبين لهم أنه صاحب هذه اللعبة أو صاحب هذه الأشياء، وأن من يحاول أن يأخذها منه فهو يخطأ في حقه.
وبالتالي أنه ينشر ما يشيع له من تخيلات ويحكي عن قصص ليثبت دائما أن هذه الألعاب وهذه الأشياء كلها من حقه. كذلك من الأشياء المهمة جدا الذي ممكن أن يكذب فيها الأطفال وهو الدفاع عن صديقه، سواء كان صديقه أو أقاربه، أخوه أو أخته أو ابن عمه، كل هذا يحاول أن يدافع عنه. فعندما يقع أحد منهم في خطأ أو مشكلة فيقول أنا الذي فعلت ذلك أو أنا السبب في ذلك، فهو هنا يقوم بالتضحية، وهو أيضا نوع من أسباب الكذب عند الأطفال. كل هذه الأسباب نجدها عند الأطفال. وهنا نلاحظ أن لكل قصة أو لكل كذب له أسبابه، لا يمكن أن يكون هناك طبيعة للكذب عند الطفل، ولكن لابد أن نعرف ونفتش عن الأسباب التي أدت إلى أن الطفل يكذب. فكما ذكرنا يمكن أن نلخصها إما أنانية، أو أن يثبت أنه مطيع لوالديه، أو لأنه يأخذ التعزيز المناسب، أو لأنه الخوف من العقاب، أو أنه يثبت أنه صاحب قدرة وصاحب مهارة. ولكن الآن كيف نعالج هذه التخيلات الواهمة التي يجب ألا نوصل أبنائنا دائما أنهم كذاب، ولا بد وأن نحترس من هذا الوصمة، لأنه يمكن أن تسبب له مشاكل كثيرة في المستقبل. الآن مرحلة العلاج. كيف نعالج الأطفال الذين يكذبون أو الذين يتخيلون دائما ويعيشون في الكذب؟ كما ذكرت في الحلقة السابقة، من أهم الأشياء التي يجب أن نفعلها مع الطفل هو أن نجلس معه ونبين له ما الفرق بين الحقيقة وما بين الخيال. لا بد أن نعرف أن هناك خيالات، وأن ما يحدث في التلفاز أو ما يحدث في القصص الخيالية هي خيال، أما الواقع شيء منفصل عن هذا. فهذه أول مرحلة من مراحل العلاج، وهي أننا نفرق ونثبت للطفل أن هناك فرق ما بين الخيال والحقيقة. ثاني مرحلة، لابد أن نعرف أن لا يحدث شيء في الطفل أو الطفل لا يقوم بأي سلوك على الإطلاق إلا وله أسباب. هذه قاعدة معروفة في جميع النظريات التربوية. لا يمكن أن يحدث سلوك من أي شخص إلا وله أسباب. فعندما يكذب الطفل لابد أن يكون هناك سبب، لابد أن نفتش عن السبب. فإذا كان مثلا الطفل يحصل على درجات متدينية في المدرسة مثلا في مادة معينة، فإنه يقوم بالكذب أو أنه يقوم بالتخيل أو أنه يحكي لوالده أنه اليوم استطاع أن يجاوب على مسألة صعبة جدا، وهذا طبعا لا يحدث. ولكن لابد أن نعرف أن هنا في مشكلة عند الطفل، أننا لابد أن نأخذ بيده. فلذلك لابد أيضا من جلسات مع الطفل ونعرفه أنه إذا كان أخفق في مادة فإنه قد شاطر أو أنجز مهام كثيرة في المواد الأخرى. لابد أن نشجعه، لابد أن نعطيه الثقة بنفسه. الثقة بنفس الطفل من أهم الأشياء ومن أهم الروابط التي تبني علاقة، سواء كان بين المعلم والتلميذ والطالب، أو بين الأب وابنه أو الأم وبنتها. كل ذلك من روابط الثقة. لذلك أقول لكم دائما اجعلوا في روابط ثقة بينكم. خلي الطفل يحكي، خلي الطفل يتكلم بصراحة وبصدق معكم، يحكي عن مشاكله، يحكي ما هي الإخفاقات التي حدثت له، وأن لا نسخر منها. لا بد أن ننتبه إلى أطفالنا، لا نسخر من آرائهم أو أفكارهم، فكلها هذه تدل على أشياء ستحدث في المستقبل. فلا بد أن نعالجها، وأن تكون خط الدفاع الأول هي الصدق والثقة بقدرات أطفالنا. لابد أيضا أن نعرف أن لكل طفل هناك نقاط قوة ونقاط ضعف. لابد أن نشعر الطفل بمدى أهميته وما هي جوانب القوة عنده، لا دائما أن نذكر له أنك ضعيف في كذا وكذا وكذا، وأن شخصيتك فيها قصور في كذا. كل هذا يدمر الطفل. فلا بد أن نجعل الطفل ونواجهه ونقول له أنك عندك إيجابيات كثيرة، أنت ممتاز في كذا وكذا، وأنك هناك بعض الأشياء التي تحتاج إلى التقوية فيها، ولا بد أن نأخذ بيده ونساعده ونشجعه، ونقوم له كما ذكرت التعزيز المناسب لرفع قدراته ورفع كفاءته. لا بد أن نجلس كثيرا جدا مع أطفالنا، أن نتحدث معهم ونعرف لماذا يفعل هذا السلوك، وما الأسباب التي أدت إلى هذا السلوك، وهل هي نواحي بيئية مجتمعية أم نواحي داخلية نفسية. قد يكون الغيرة من إخوانه، أو الغيرة من أقاربه، أو الغيرة حتى من زميل له في المدرسة.
يؤدى إلى سلوكيات. لابد أن نعرف كل هذه الأسباب، لابد أن نشجعه دائما، لابد أن نستثمر أي وقت وأي فرصة للتشجيع ونبني شخصيته، ونقول له أن هناك مشاكل في المجتمع، وأنه لابد أن نواجه هذه المشاكل وندربه على كيفية الحل. ندربه أنه إذا مثلا حدث شيء في المدرسة كيف يتصرف. دائما نقول له الحلول والأفكار ونعطيه الثقة بنفسه. كل هذا كان من أسباب الكذب، وشرحنا أساليب العلاج. أتمنى أن نكون وفقنا في هذه الحلقة. شكرا لكم، وما تنسوش سبسكرايب ولايك وشير، ودمتم على خير، وإلى لقاء في حلقات قادمة بإذن الله.